السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احوال جيدة. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا واللي غادي يكون روتين. ياك بغيتو روتينات؟ ايوا هما لالا، انا درت لكم الخاطر. يا انتم ها هي الكوزينة كتغني يا ليلي يا عين. ايوا المهم قلت غنشارك معكم هاد التخميله ديال الكوزينة، ومنها غندير معكم روتين وباش نبدلو من الفيديوهات شوية. هذا ما كان. المهم الكوزينة كيف ما كتشوفوا، المهم البليصه اللي خملناه اللي ساليناها دابا هي هذه، هي هاد البليصه هذه، هذه هي البليصه اللي ساليناها حتى لحد الفران. صافي غسلنا الثلاجة وهذا. المهم قد مسحنا الحيط قدينا هاد الجهة، دابا غادي ندوزو ان شاء الله لهاد الجهة، وها حتوما معانا بشوية بشوية وبدقه بدقة، وان شاء الله باش نوريكم حتى الجديد في الكوزينة شنو هو. المهم ها نتوما معانا. و هنايا البنات باش نشرح لكم هاد البلاصة هادي، وغادي تكونوا كتشوفوها بزاف في الفيديوهات، وشحال من واحد فيكم كيتسائل كيقول مال فين مشات البوطه وشنو مال هذيك البلاصة كتبان بحال هكاك شنو. بالنسبة للبلاكه البنات اللي كانت هنايا ديال البوطه تهرسات ليا البنات ولات في خبر كان. المهم سبحان الله العظيم قدر الله وما شاء فعل. حليت هذا البلاكار هذا، حليت هذا البنات. المهم هذوك الكيسان دابا نطلعهم بلاصتهم الفوق. حليت هذا البلاكار البنات باش نجيب القرعة من هنايا ديال نيسكافي، زلقات ليا وطاحت هنايا، جات في القنت، جات في هذه البلاصة هذه، جات في هذه البلاصة هذه البنات، ومشات الدجاجة كاملة، حيت لان عارفين البوطه اللي كانت زاج، مشات الدجاجة كاملة صافي، ما بقى فيها ما يعني ما صافي خاصها تحيد، وحيدناها ودات هذه باش نديباني بها البنات. وبقاو معايا في الفيديو قلت لكم باش تعرفوا الجديد في الكوزينة. المهم صافي دابا غن نمسحو هاد الفوق حتى حيت ما عرفتو هذا كيشد شوية د اليدام، غنمسحوه نمسحو البوطه ونمشيو غادي. المهم هانتوما معنا بشوية بشوية حتى نساليو ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم البنات حيدت البوطه باش ننظف هاد الشيء، حيت مع البوطه ما شداش هاد البلاصة نيشان لان البلاصة كبيرة عليها. المهم غير نديبانيا بها فكتلوح ليا اليدام على الجناب، وخصوصا هاد البلاصة هادي كيتلاح اليدام ثاني لتحت، راكم عارفين مع الطياب تيتوسخوا ليا القراعي وكاع هادشي اللي هنايا لتحت، كل مرة خصني نخرجو باش نمسحو. المهم دابا حيدتها حيت حنا كنخملو هادشي غنلوحو لتحت حتى نعاود ثاني لتحت ونجمعو صافي. و المهم غير باش ما يبقاش داك الاوساخ وصافي، حيت هاد حيت البلاكه ما جاياش قدها قد الحفرانيش. غندير هكا وغندير لها الجناب ديالها هادشي هذا ما يبقاش حتى هو. غنوريكم واحد ال produit البنات زوين الا بغيتو تبقاو تشريوه، راه efficace يعني جربته انايا. المهم احسن produit جربت لحد الساعة هادي، دابا نشاركو معاكم ان شاء الله. ايوا صافي. المهم دابا غندير هاد البلاصة هادي وعاد نرجع البوطه. وسمحوا لي على الصداع، المهم كتسمعوا الصداع راه الحسين كيبكي، حيت راكم عارفين مادام كتشوفوني كنخمل الا وراه كاينه معايا فوزيه. ايوا ضروري اختي لا يخطيك. المهم يعني هي اللي معاوناني، ف ضروري راكم عارفين البكا ديال الدراري الصغار لابد منه، ما يمكنش تسكتيهم. صافي ها حنا ساليت، غندور على هاد البلاصة هادي ونيت الحيط وداكشي وعاد نردو البوطه. ايوا المهم البنات، المهم حنا وصلنا هنايا، ما شاركتش معكم كلشي راكم عارفين التصوير كياخذ وقت، وحنا كنحاولوا باش نكملوا الشغل ديالنا، ولكن المهم شاركت معكم الاساسيات ياك فوزيه. اييه المهم داكشي الاساسي شاركتي ما قبل وما بعد. ها شاركتي قبل وما بعد. ايوا قبل شافوه وبعد راه جاي في الطريق. المهم حنا بدينا في الحقيقة البارح وكما كملناش وعاد اليوم كنكملوا. حنا سبحان الله العظيم، راه لا انا لا فوزيه ما كنعرفوش داك الشغل ديال ضرب وزكل، اما الحاجة مقوده اما بلاش، يا ما حشم. ما داك وهذا الشيء وزيد عليها حنا عيانين. فوزيه مسكينه راه مريضه، دعوتكم معاها بالشفاء، ومع ذلك ما بغاش تخليني بوحدي، قالت لي والو ما واخا يبقى فيا غير عرق واحد ما نخليكش بوحدك، لا يخطيها. امين. قلت لكم ومع ذلك ما خملناش شي تخميله كبيرة، راه غير الصغيرة، اما الكبيرة راه خصنا سيمانه، خصنا سيمانه. وحنا هو المهم قال لك رحم الله عبدا عمل عملا فاتقنه. المهم انا كتعجبني حاجة متقونه بصريح العبارة، كيعجبني القنوته ماشي غير الواجهة، اما الواجهة راه ديما ولا كدوزي دابا ها فيها بحال دابا هاد البلاكه هذا، ها واش دوزيه ليه عمل مرة صافي وتخليه؟ لا ما يمكنش، خاص وتشوفي شنو فيهم، شوفي شنو كاين. حيت الواجهة هذيك راه يوميا ملي كتقدري تغلب وتغسلي معيناتك وسميتو كديري الواجهة، ولكن الداخل هو باش كاين. المهم دابا هادشي مسحتو غادي نردو بلاصتو. اللي المهم شفت هاد القريعات كل وحده فيهم كنعاود نراقب شنو فيها. كاينين شي وحدين خاويين غادي نعمرهم بداكشي اللي باقي كاين عندي شي لعيبات هكا زعما في الميكات غنديرهم في القراعي، وما تبقى تقريبا عامرين كاملين، ماشي كاين زعما لا فيهم اللي خاوي بزاف غير. ايوا المهم هانتوما معانا، المهم باش ما تقولوش راه فوزيه وايمان ثقالين في شغلهم، وانما راه هادشي كيخصو الاتقان. تحياتي لهذا ايمان، هذا ها هاي ال produit، ها هو ال produit اللي قلت لكم كنستعمل هو هذا. فن ديال ال produit هو هذا. راه جربت بزاف ديال les produits، ولكن هذا هو سيدو. طبعا تكون غابرتي تلقيه كيحيد كلشي ليدان طبايع. شوفي هنا باش يعرفوا بان راه كترشيه واحد شوية، واحد 2 دقائق ولا 3، تعاودي ترجعي تمسحي كلشي كيحيد. وحتى الطبايع البنات اللي كاينين في الصداع، في الصداع، وحتى الطبايع اللي كاينين في بحال هكا كنديروا الطلامط، لا لقيت شي طبيعة في الطلامط ولا كيحيدها. المهم انا جربت بزاف ديال les produits، هذا هو ال top. قلت لكم produit كناخذو في بيم، في المواد اللي كيبيعوا داكشي ديال مواد النظافة، وكاين حتى في بيم كاين غير هو. شوف راه فيه premier فيه deuxième، راه ماشي راه ردوا البال، راه كاين اختلاف في الاسماء، ردوا البال الاسم. الا ما رديتيش البال الاسم ومشيتي غير مع الصفوريه مع الصفوريه راه كيبيني مزيان. ها انتما عقلوا على السمية بالضبط، عقلوا على السمية. وملي تاخذوه، ملي تمشيو تاخذوه حتى في بيم، لا في بيم ولا في مواد النظافة اللي كيبيع داكشي ديال مواد النظافة، فيه ال premier وفيه ال deuxième. فين ال premier؟ هو كيعرفها. والسميه، السمية ال deuxième ديالو فيه واحد ماشي هاد ما غتلقاوش هاد السمية هادي، غتلقاو واحد السمية اخرى، فهمتوا؟ المهم ركزوا مزيان على الاسم. ايوا صافي هذا ما كان. المهم شاركت معكم غير خذوا باش نتوما تستافدوا من اللي ما عارفينوش. صافي غنرد دابا هاد الشيء، وعاد غنمشي ثاني للمجر اللي تحت منه نشوف الزيوفه زعما ديال الكوزينة حتى هما نقادهم. صافي غسلتي هذيك القرعة فوزيه؟ انا قرعه هذيك القرعة اللي بغيت ندير فيها هذا، لا مازال ما غسلت قرعه انا. صافي تا يلاه مع هذا، ها نتوما شوفوا النتيجة ديال هذا ال produit. البلاصة كتخليه ابيض تيشقشق، كيقشقش كيقشقش كيشقشق كيشقشق. نتوما حنا كنقولوا كيقشقش بيض مستقبلي. لا لا produit واعر، ما عندي ما نقول، ماشي اشهار، انما قال كل حاجة كتشكر راسها، شكر راسها. ايوا ها حنا فين وصلنا؟ حنا معلقين. سير هادشي لا بدا، الا بغيتي النتيجة مرضية لا بدا ما تضيقوا تبقوا علينا خلاص القنوته هما الاولين. صافي. بقى ليا دابا الفران حتى هو كندير فيه داك ال produit اللي وريتكم البنات، كيصفيه وكيحيد كاع دوك الدهون اللي فيه الداخل. واخا في الحقيقة الفران هذا ديال الضو شحال هادي ما خدمتوش، ولكن المهم ليكم البنات الفران هذا ديال الضو شحال هادي زعما ما خدمتوش، ما غيكونش فيه داك الدهون بزاف وهذا، ولكن الا بدينا ندوز عليه حتى هو شي دوزه خفيفة وصافي. فوزيه كتنسب لنا الغدا. قولي لي فوزيه وسيني انا ندير كلشي الغدا. البارح درتي انت الغدا وانا نعاونك. لكم الكوكوط ما كنعرفش ندير فيها المرقه كثيرة، فهمتوا؟ كان الا بغينا نصبت انا في الكوكوط كنشفها كندير لها بحال الطاجين، ما كنعرفش نخلي فيها زعما المرقه. داكشي باش قلت لها الفوزيه نصبي لينا نتيا مريقه غير كوكوط وصافي. ايوا المهم هانتوما معانا صافي. ايوا المهم البنات ها الجديد. المهم البنات ها هي البوطه اللي خدينا، خدي هاد البلاصة هادي كيف ما قلت لكم، لان ضروري خاصها البوطه قدها، حيت هكاك ديك الخويات اللي فيها كيكافسوا. هذيك فقط كنت قاضيه بها وصافي، ريت ما ناخذ هادي وصافي. المهم غادي نحلها دابا ان شاء الله ونلصقوها في بلاصتها ونشارك معكم الشكل ديالها ان شاء الله يا ربي. هانتوما البنات ها هي لصقناها. ايوا المهم قولوا لي الجديد كي جاكم. لصقناها جربناهم واش شعلوا كاملين. دابا هاد البوطه البنات فيها خصني فيها واحد اللعيبة، فيها واحد ال plan ماشي بحال هذيك اللي كانت. خاصني نولفها. دابا هي خاصك ما تدوريش، تلقي الغاز هو الاول وعاد دوري البريكه وداك ما عايش كتطفى. ايوا خلي يدك وطي عليها مزيان بلاتي مزيان. شفتي واقيلا خاصني بلاتي تسنى، خاصني ندور مزيان. انا كنعاود نرجعها بلاتي. المهم خاصني شحال باش نولف ليها دابا عاوتاني ال système هادي ديالها. كنت مولفه واحد ال système و صافي هاي بقات كتولف. ايوا المهم هانتوما البنات، المهم كيف ما راني شاركت معكم من الاول. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا الصحة والسلامة. داكشي اللي كاين الحمد لله. الحمد لله ملي تهرست وما قصت حتى شي واحد وما دارت شي كارثة كيف ما كيقولوا. الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر. مهما ان يعني كيف ما قلت لكم غير القرعة جات هنايا في هاد البلاصة هادي البنات، جات هنا غير في هاد البليصه هادي، جات هنا وصافي ومشات الشقة مع البوطه كاملة، عرفتي بحال اللي شديتيها ودقدقتيها دقدقتي ليها الزاجه. ايوا الحمد لله على كل حال. ايوا المهم بقاو معنا نكملوا الاشغال. امين. المهم البنات ها هي الغديوه ديال فوزيه وجدات، مريقه ديال فوزيه تبارك الله عليك، مريقه هي ديك على حقها وطريقها. صافي صوبنا شي الشلاضه والعصير راكم عارفين. دابا هاد الصهد هذا ديال العواصر. ايوا نتغداو ان شاء الله وعاد نكملوا الشغال وعاد نوريو لكم النتيجة النهائية. ايوا المهم البنات واخيرا واخيرا سالينا وكملنا. ولكن اش غنقول لكم البنات، راه ما يمكنش، راه واحد الراحة كتحسي بها في شكل. ايوا المهم بالمناسبة غندير لكم دابا واحد الدويره في الكوزينة تحت الطلب ديال واحد جوج ديال المتتبعات، كانوا قالوا لي ايمان دير لنا دويره في الكوزينة، بغيتنا نشوفوا حتى زعما بغينا نشوفوا هاد البلاكارات وداكشي كيفاش دايرين. المهم عجبونا وبغا نصاوبوا بحالهم، وفي نفس الوقت الانسان كيبغي ياخذ فكرة. اي واحد كيكون يلاه مازال بغى يبني اولا مازال جديد بغى يلاه يدير يصاوب شي كوزينه ولا شي حاجة، كيبغي ياخذ فكرة ما فيها باس. ايوا المهم ها نتوما الثلاجة راه رجعتها لهنا لبلاصتها، كنت دايرها لهيه، المهم رجعتها دابا لهنا لبلاصتها. المهم البنات صافي هنايا هذا مازال غادي نصبر ليه الزيف ديالو، راه مازال خصو يتصبن ونديرو ليه الفران، درت فوق منه هذوك اللعيبات. المهم بدلت الديكور وصافي. هانتوما ولكن كتحسي بالراحة ياك فوزيه اختي، كتحسي بالراحة فوق من الراحة، كتحسي بالراحة. الجديد ديالكم البوطه، اييه البوطه. المهم الجديد هو البوطه. ايوا فيها خير. عرفتوا راه تقريبا هذيك دابا ديك البوطه الاخرى تسات ليا شي شهرين دابا تقريبا اولا 3 شهور. ايوا و سبحان الله العظيم يلاه كتب باش تبدل. ها نتوما بالنسبة للسيدة الا بغات تشوف البلاكات الفوق، انا غادي ندوز واحد التدويزه هكا من الفوق وعاد نرجع لكم ثاني لتحت. هانتوما البنات ايوا صافي. وهنايا المهم حتى الكراسة مسحناهم، ضربنا لهم واحد المسحة. المهم كلشي والبلاكات لتحت هما كيف دايرين. ها نتوما البنات حتى هما ضربنا لهم مسحه ديال الصح كيقولوا صافي. والبنات بالنسبة لهادو هما اللي كنت وريتكم وقلت لكم دابا نوريكم فين بغيت نديرهم في الكوزينة. فهنايا فاش درتهم بدلت هادوك اللي كنت دايرة تحت القراعي، بدلت غير هادو. وهنايا البنات درت هادي حتى هي تحت هنايا، ها نتوما. ايوا صافي هذا ما كان. المهم هذه هي التخميله ديال الكوزينة الحمد لله. دابا عاد ارتاحيت والله. ملي كتكوني سبحان الله العظيم باغا تخملي كوزينه صافي كتولي خصك تخمليها، وهذا الراحة ديال نفسيتك ما كتكونش مرتاحة حتى كتخمليها. بحال كتقول لهم كاع ما نطيب فيها باش والله الا.